أتظن أنك قد قطعت لساني فهدمت بيوت الله بالقطعان؟ يا أبره أحرقت حقدا مصحفا، هذا كتاب الله لا قرآني. أتظن بهذا الفعل قد أخرستني؟ فالحق ينطق إنه عنواني. سحقا لفعلك فالمساجد ها هي ببثوث علم إنها طوفاني. الله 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 الله، هذه ثغورنا، هذا جهادنا، هذه وظيفتنا، هذا هو فأسنا الذي نحطم به أصنامهم وكهنوتهم وأوثانهم وجهلهم وشيطنتهم. أنا ثابت، أنا صامد وبقوة، فلأني أنشر منهج الرحمن سأظل أحتج لكل معاند بعلوم آل البيت بالبرهان. سأقود ثورات بعزم حاملا، خلقا وفكرا ما يصون لساني. سأكون بالتوحيد عبدا طائعا لله دوما مرجعي رباني. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر. أنا لا أكفر لا أسب المسلم، فالدين واحد إنهم إخواني. تفضيل آل البيت عندي راجحون، هم عترة هم سنة العدناني. يا أبره بمعاوية لك أسوة، أستاذي مظلوم علي زماني. ولشيعة التوحيد أبقى أنتمي، أفخر بمرجع كاسر الأصنام. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر. رجل من الأجداد يحمل شعلة أثرى بها الإسلام بالتبيان. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر.